next date please. مرحبا، أنا رامي. ساندرا، بتشرف. إيه ساندرا، كيفك؟ شو بتخبريني عنك؟ الحمد لله، والله أنا عمري 27 سنة، من لبنان، وصار لي 5 سنين ناقلة على دبي. ومن وين من لبنان؟ من بيروت. وأنت؟ لك ملا صدفة، أنا كمان من بيروت. إيه، طب كيف دبي معك لهلا؟ حبيتيها؟ لك دبي بتعقد، بس ما في مثل لبنان بالنسبة إلي، طول حياتي كنت ساكنة هونيك. طب وأنت هون مع أهلك ولا أهلك بعدهم بلبنان؟ لا صراحة أنا جيت لحالي وأمي ضلت بلبنان. ليه بس أمك؟ أنا ما كنت صغيرة أهلي اتطلقوا، بيي كان بده ياخذني بس أنا قررت أبقى مع أمي. أنا بعتذر عن جد ما كان قصدي أزعجك بالسؤال. لا لا عادي، بس خبرني شي عنك. أنا عمري 25 سنة، خلقت بلبنان، ومن أنا وصغير جيت على دبي، يعني فيك تقولي عايش كل حياتي هون. يعني إمتى آخر مرة زرت فيها لبنان؟ ما عندي حدا لأرجع له على لبنان، من زمان ما نزلت. ما بتتذكر شي بلبنان؟ بتصدقي؟ عن جد I can't remember. بتذكر إنه كنت ضل ألعب مع حدا، بس ماني عارف مين. بعتقد إنه كانت بنت هيك تضل تلبس فساتين. بتذكر إني كنت كثير سريع بالركض كمان. بتذكر إنه كنت لما أرجع دايمًا يكون في حدا عم بعيط لي. كنت لما أقعد حدا تعطيني عصير كثير طيب، بس شكله شوي غريب. كيف لحتى تتذكر هالمرة؟ في شيء special بذكرك فيها؟ مش كأنه كثير حكينا عني؟ ايه بصراحة حابة أعرف أكثر عنك. طيب بتذكر إنه كنت دايمًا ألعب لها بإيدها. ليش؟ شو كان في على إيدها؟ كان في هيك مثل رسمة على إيدها، بس ماني ذاكر شو هي. ولما ما نكون عم نلعب أنا والبنت، كانت تكون قاعدة لحالها عم ترسم. بتذكر شو كانت ترسم؟ ما بذكر، بس اللي بذكره إنه كنا نقعد نلون مع بعض. كنت تلون أنت وياها الورد اللي على إيد أمك اللي على الشمال. مزبوط، بس كيف عرفتي؟ خلص الوقت. Next date please. حبيت كيف a lifetime can pass in just a few minutes. شرفنا معرفتك رامي.